السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ مِّن وَاحِدٍ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نصبر ادغام کریں گے اور غنہ بھی کریں گے۔ لن نصبر علی طعام ادغام، یہاں پہ ادغام، طعام من واحد فادع لنا ربک یخرج لنا فادع لنا ربک یخرج لنا مما غنہ کریں گے، مما تنبت الارض من بقلها، یہاں پہ قلب ہوگا، نون کو میم سے بدل کر پڑھیں گے۔ تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها تنبت الأرض من بقلها مما تنبت الأرض من بقلها قلقلہ کریں گے، من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير قال أتستبدلون الذي قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم اهبطوا مصرا اکفا، اهبطوا مصرا فإن غنہ، فإن لكم ادغام، اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون